ثلاثة ديال الصحاب اللي تعرفوا على بعضياتهم غير في الحبس، قدروا يهربوا من واحد من اكفس الحباسات اللي كاينه في ميريكان، لدرجة ان الاغلبية في ذاك الحبس مشدود غير على القتل. في الحبس ديال ولاية انديانا كاين واحد المسجون الاسم ديالو مارك، كان كيدوز العقوبة الحبسيه ديالو كأي مسجون. واحد النهار مارك جاتو رسالة من عند الام ديالو وكتقول ليه باللي راه الاب ديالك مريض بزاف واحتمال ديال انه يعيش 50%. هنا مارك غيبدا يفكر مزيان باش يهرب من الحبس، حيت بالنسبة ليه في ديك اللحظة كان باغي غير يشوف الاب ديالو، واي حاجة غادا تجي من بعد ما كتهموش. في نفس الليلة اللي جات فيه الرسالة لمارك، جا عنده واحد المسجون اخر الاسم ديالو لانس. بغيت نهرب، واش بغيتي تدخل معايا في هاد l'affaire؟ مارك اصلا كانوا عينيه في الهروب، غادي يقول ليه مشينا. هنا بدات الخطة ديال الهروب. مارك ولانس بداو كيقلبوا على نقطة ضعف كاينة في الحبس يقدروا يستغلوها باش يهربوا بلا صعوبة، يعني بطريقة ذكية بداو كيخرجوا.